السلام عليكم متابعيني، شلونكم؟ اخباركم؟ ان شاء الله بخير. خيال اليوم قاعدين على الشمس، ما شاء الله الشمس الزينة، هاي جو ربيع. شمس الطقس. طقس خيوب، وقاعدين انا وبسام. اريد اسال سؤال بسام، سؤال خنفشاري من قولاتكم. بسام. نعم. اريد اسالك سؤال. تفضل. خيو، لو الحلم ها اصبح حقيقة، ايه. شنو حلمك بالحياة؟ حلم بالحياة؟ ايه. يكون عندي مصاري. مصاري؟ يسألني ليش؟ ليش؟ لأن المصاري أقدر أشتري بيها كل شيء إلا شغلة واحدة، طبعا الصحة والعافية، هاي بيد رب العالمين. ونعم بالله. أما ما تبقى اشتري كل شيء، واللي يقول لي غير هالحكي يعرفكم. تمام خيو، شيابنا ايه. يقولون المصاري وسخ الدين. شيابنا أولين؟ ايه. لا بالله، دينهم هي الوسخة، دينهم هي الوسخة، والله ما صدقوا.